شسمنه؟ يا هنيالك حالاتك تبدي من شفت، او يا هنيالي عرفت الله خلق العيون من شفتك. حجيت انت او درت كلها وعلي من كثر ما مرطوب الاخرس باز سالفتك. اضعف قدامك بس انت، واتمالك نفسي بهالسكتة. قبل ساعة مرق لي الولف لابس احمر، قلت له حضنك، قال لابس تباوع، والغهر لا حضن لا باس، شفتي لا طفل مشعول بيه.